يلا شوف يا بنات، دحين هنعمل اول خطوة اللي هو معجون الكوري او معجون الفلفل الحار الكوري اللي هو الكوتشو جول. طيب عبارة عن ايش؟ عبارة عن كوب دقيق رز. انا هعمل كمية بسيطة، كوب دقيق رز، ملعقة من دبس الفليفلة، ملعقة صغيرة من الفلفل الاحمر الحار، ملعقة كبيرة من البابريكا، ولو انت تحبيه حار اكتر ممكن تعكسي، ملعقة كبيرة سكر بني، ملعقة كبيرة صوص الصويا الغامق. طيب اللي هو لونه اسود الغامق يعني التقيل. خلاص هنخلط كل المكونات هذه مع بعض مع ايش؟ مع ملعقة ملح ومع كوب موية حسب السمك، ممكن ياخد كوب ممكن ياخد كوب ونص. وهنحط هنا عندنا زيت السمسم الكوري كمان هنحط شوية ملعقة. يلا هنقلب كل المكونات على نار متوسطة لما ينخلط معانا القوام ويتقل معانا ويصير قوامه ثقيل. شوف يا بنات بدأ القوام يتقل معانا، وشايفين اللون الأحمر هذا أضفنا له لون أحمر خفيف. ليش؟ لأنه هما الفلفل الأحمر حقهم الحار مرة أحمر، فعشان نحط هذا المقدار ويدينا الحمار ده هيكون حار مرة بزيادة. وانتوا عارفين الكوريين يحبوا الفلفل الحار جدا اللي احنا ما نقدر عليه، فاحنا ممكن نعمل نفسه حقهم بس بدرجة الحرارة اللي احنا نقدر عليها. طيب فعشان يدينا الاحمرار حقهم ده ضفت له لون احمر بسيط. خلاص وهنفضل نقلبه مع بعض لما ياخد القوام المطلوب. شوف يا بنات اخر اضافة اضفناها لمعجون الفلفل، حطينا هذا الشيء اللي هو ده معجون الرز اللي هو الجاوي جدا رهيب، تلاقوه في البقالة الجاوية. هو عشان لونه غامق ونفس الوقت طعمه مرة لذيذ، ففكيت واحد كيس ولخبطته معاه فنقل الطعم في مكان تاني. طبعا هذه اضافة من عندي، تحب تضيفيها ما تحب تضيفيها، بس زادته نكهة رهيبة. صار المعجون عندنا اخذ الطعم، لان انتوا عارفين هم عندهم خلطات خاصة بيهم، عندهم نكهات خاصة بيهم، فهم حاطينها في الكيس هذا. فلما انا ضفته فوق هذا المعجون اداله طعم جدا جدا خطير. طيب يلا كده خلاص صار معجوننا، شايفين قوامه ممتاز، شايفين لونه وقوامه زي اللي يجيكي جاهز. لو رحت البقالة الكورية هتلاقيه نفس اللون بالضبط، هو الأحمر الغامق اللي لونه يجي على أحمر على شوية غامق من صوص الصويا. طيب هذا اللون وهذا القوام المطلوب. طبعا يعني ممكن تعملي زي كمية بسيطة يعني هذه الكمية بإذن الله هتكفينا على قد وصفاتنا. طيب خلاص ايش نسوي عشان مثلا لو انت عملتيها قبلها بليلة او كده، وعشان يعني نحافظ عليه ما تظهر عليه اي شيء على الوجه، يا اما زيت جوز الهند. زي ما انتم عارفين اي معجون تعمليه لازم تحطي على وجهه زيت، انا احط طعم جوز الهند، زيت جوز الهند عارفينه هذا، او زيت السمسم برضو براحتك. المهم خلاص بعد ما خلصنا كده هنغطيه ونحتفظ بيه في الثلاجة، هيكون عندنا كده جاهز.